وحق القران، لو قطن لو ما اقبل، لو قطن لو ما اقبل، لو الايد تصير زجاجيه من البياض، تصير تلمع، تصير تلهث، تضوي، اصلا يمكن تختفي من البياض. هذا الكريم اللي تشوفوه قدامكم كريم ايراني معالج لتصبغات الايد، منعم للبشره، مغذي، مبيض، خرافي، منتج مو طبيعي مو طبيعي. اخواتي، هذا المنتج اخذي له screen، وين ما تلقيه باي صيدلية بايران اخذيه. هذا عبارة عن واقي شمس ومعالج تصبغات ومعالج مال تجاعيد مال ايدين، منعم، مفتح، مبيض، راح يخلي ايدك زلال، قطن قطن، تضوي. يجوز اذا اختفت ايدك انا ما علي، اذا اختفت من قد البياض انا ما علي. الايد زجاجيه وتلمع بهذا ال pigment من اردن. هاي عصارة لتبييض الايدين، ما صايرة ولا دايره، طبيه، مفحوصه بالمختبرات مال ايران، مجربه مجربه اخواتي، مجربه. انصحكم بالقران بالقران، وين ما تلقوها.